ماما. بنسقسيك. اه. صح حنا كنا عايشين في جنة وهودنا الأرض؟ كيفاه؟ كنا حنا عايشين في الجنة وهودنا الأرض؟ ماشي احنا اللي كنا عايشين في الجنة وهودنا الأرض. أبونا آدم وأمنا حواء كانوا عايشين في الجنة، وربي عاقبهم، غضب عليهم، عاقبهم، هودهم للأرض على خاطر كلوا من الشجرة تاع التفاح. ربي سبحانه قال لهم كلوا أي حاجة منا من الجنة إلا الشجرة تاع التفاح ما تقربوا لهاش. وسوس ليهم الشيطان، وسوس لأمنا حواء، وأمنا حواء قعدت تقول لأبونا آدم درك تهود لي، تقلع لي حبة تاع تفاح ناكلها درك درك درك. قعدت حتى قلع لها حبة تاع تفاح. هي قعدت تقول لي لا، ربي راه غفور رحيم ويسمح لينا، غير اقلع لي، معليش اقلع لي، خصني ناكل منها. هيا ابونا ادم قلع عليها وكلات. ربي سبحانه قال له صاي، غضب عليهم، قال لهم اللي عصيتوني تهودوا للارض، ما عندكمش عيشه في الجنه. شتي شتي. شا؟ شتي نسا كي دايرين. مالهم نسا؟ ربي نكرهكم. علاه تكرهني خويا؟ علاه تكره؟ ماشي غيرك النهار تقولي جيبي لي مراه تديني وتجيبني. كون غير درك وليتي تكرهنا. كون دروك رانا في الجنة نضربو الشوا والبيتزا وهمبرغر والشوا. معليش، حتى انا تضرب في الارض، تضرب له البيتزا والشوا. اما هنا نقعدو نضربو في اللوبيا سباكيتي، يهضروا خرجت لي من نيفي. نتوما غير ديروا الكحلة، غير الكحلة الكحلة سكي دايرين. كون دروك رانا في الجنة نضربو في الشوا، غير حبة تفاحة ودتنا على الأرض. كي دايرين؟ ربي مكتب لينا كيما باش نعيشوا زيك. غير بثبتكم نتوما، غير بثبتكم نتوما. راك nerveux. كي دايرين نسا. مالنا نسا؟ ماما ما يديروا.